صحاباتي حباباتي، كي راكم دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وبصحه وعافيه وانتم تشوفوا la vidéo تاعي. على بالي طولت عليكم، mais ما جيتش خاويه. جيتكم اليوم بوصفه جديدة تاع حلوة بنينه بزاف بزاف بزاف. هاد الحلوة اقتصاديه، تقطع لكم حتى ل 56 حبه. هذه الحلوة تاع الكاوكاو وحلوه الترك تجي بنينه، وقلت لكم اقتصاديه، ما عليك كل شيء راه غالي. ان شاء الله تجربوها وتنجحوا في هذه الوصفه، تجي هشيشه وتكون تاني معاها واحد الكريمه، اعتمدوها في وصفاتكم، كريمة بنينه. نبدلوا شوية على كريمة الزبده، نعرفوها بلي كريمة الزبدة ما تشدش بزاف، بصح هذه الكريمة تشد لكم مده طويلة وتعجب الكبير والصغير. المهم الشيرات، قبل ما نبدا la vidéo ما تنساوش تبسطوا على الصبع وديروا لي j'aime وديروا لي commentaire شباب كيما نتوما. نتمنى لكم فرجه ممتعة. نبداو بسم الله على بركة الله. هنا نحتاجو 250 غرام تاع زبده، تاع انا خدمت ب Sol، تكون درجه حرارة الغرفه. شنو نزيدو معاها؟ نزيد معاها كاس كبير تاع سكر ناعم، كاس اللي فيه 220 ملي. هذه العجينة البنات تاع الصابري تخرج لكم كمية كبيره، ننصحكم تخدموا بها. كون ديروا 500 غرام تاني تاع الزبدة تخرج لكم اكثر واكثر. نغربلو السكر تاعنا مليح مليح هكا باش الكاطو تاعنا يخرج لنا شباب. نزيد معاها 3 حبات تاع بيض كاملين وحبه تاع صفار. نزيدو معاها البنات القرصه تاع الملح، ما ننسوهاش. نزيد معاها هنايا الكاس تاع المايزينا، تاني يكون مغربل اكيد. ونزيد معاها نص كاس تاع الزيت، الكاس نفسه اللي عبرنا به في الاولى هو اللي غادي نعبرو به. نزيد معاه هنا الشيرات 10,000، شغل 10,100 دينار تاع حلوة الترك كيما شفتوها هكا فتتها بيدي. ونزيد معاها تاني 4 مغارف كبار تاع كاوكاو محمص ومرحي، محمص غاية ومرحي. نخلطوها كيما هكا، نطلعوها بال batteur حتى نتحصلوا على كريمة تكون طالعه كيما راكم تشوفوا. ودروك نزيدو عليها الفرينة ونزيدو معاها كيس تاع خميره حلويات الوزن 10 غرام. نلمو العجينة تاعنا، ما نعجنوهاش حتى نتحصلوا على عجينه طرية اللي تكون ما تلصقش في اليد. لازم تخلوها طرية باش الصابلي تاعكم يجيكم شباب ويجيكم هشيش. هنا بالاستعانه بكيس بلاستيكي، لازم ديروا هذا الكيس بلاستيكي الشيرات. نعطيكم واحد l'astuce باش الحبة تاعكم تجيكم متحوفه وتجيكم bombée. شوفوا هنا العجينة تاعكم ما غاديش نحلوها رقيقه بزاف باش الحبة تاعنا تجينا شابه. عندي انا هذا ال moule كيما هكا طابع، غادي نقطع به. شوفوا نخلو هذاك ال sachet ونجيبوا هذاك الطابع ونطبعوه فوق هذيك ال sachet باش الحبة تاعنا تجينا bombée من الفوقه. ماشي نحلوه ونقلعوه ونطبعوه فوقه، لا، نخلو هذاك ال sachet ونطبعوه فوقه كيما هكا، الحبة تاعنا تجينا شابه وتجينا bombée. هذه l'astuce شابه بزاف، نتمنى ديروها. دوك لكم السمك تاع الحلوة تاعنا كيفاش يجي. شوفوا الشكل تاعها يجي شباب والحبه تجي كيما هكا. هنا بعد ما طيبته كيما راكم تشوفوا الحبة تاعنا راهي جاية حبه على حبه، والصابلي تاعنا ما تشقناش من الفوق. شوفوا حافظ على الشكل تاعه. هذه وصفه ناجحة مليار في المية. دروك نكملوا الوصفة تاعنا. هنا نحتاجوا كمية من المربى تاع المشمش. حنا الجزائريين نموتوا على confiture تاع المشماش، نموتوا عليه. نزيد عليها الشيره تاني حلوة الترك. انا الامانة هنا شريت 200 ديال حلوة الترك، خدمت بها وبقات لي، خدمت 56 حبه تاع هذا الكاطو بقات لي. نخلطوا هذاك حلوة الترك مع ال confiture، نخلطوا هكا بالفرشيطه. نتوما تخدموا ال batteur تميكسو كلشي ميكسو، بصح انا خدمت غير كيما هكا وصاي. بغيتي تخلطي حتى تذوب معاك هذيك حلوة الترك مع ال confiture. هذه الكريمة البنات رائعة رائعة رائعه. شنو نقول لكم الشيرات، تهضر بالعربية. المهم الشيرات هذه الكريمة شنو نقول لكم بنينه بزاف، ننصحكم ديروها في les gâteaux اللي تحوسوهم يطولوا لكم. ما تخدموش بكريمه الزبدة، كريمة الزبدة تعرفوها بلي ما تطولش، بصح هذه الكريمة تطول لكم وتشد معاكم مده طويلة. شوفوا هنا نحكموا الكاطو تاعنا كيما راكم تشوفوا هنايا، هاك شفت طاب معنا علامة هذا الكاطو. نديرو كمية من الكريمة هكا في الوسط ونغلقوا حبه مع حبه. ديروا كمية هكا معتبره باش كي تاكلوا تذوقوا هذيك الكريمة من الداخل وتجيكم بنينه. راكم عارفين الشيرات انا نجيب لكم غير الحاجة الاقتصادية، غير الحاجة الشابة، غير نتوما مانيش عارفه كاع وراكم ونهار الاول تتبعوني وكاع مانيش عارفه كاع المتبعات تاعي وراهم. ها قولوا لي ماش وصلكم اشعارات تاعي ولا كيفاش. نتمنى ان شاء الله تكتبوا لي في التعليقات علاه ما راكمش تتبعوا les vidéos تاعي، ما على باليش لا كان راهم يوصلوكم ولا لا. المهم نكمل الوصفة تاعنا كيما هكا، نديرو كمية من الكريمة، كمية معتبره من الكريمة ونغلقو ايا ونسقمو. كي تشوفوا الكريمة خرجت لنا وكاع نسقموها راكم عارفين. هنايا ذوبت شوية تاع شوكولاتة بيضاء، زدت لها ذوبت واحد 200 غرام تاع شوكولاتة بيضاء، ما نحتاجوش كمية كبيرة. نزيد معها زوج مغارف كبار تاع الزيت. وندخلوا هذيك الكاطو تاعنا غير في الوجه تاعه، ما ندخلوش الحبة كاملة. قلت لكم هذا الكاطو اقتصادي بزاف بزاف، ندخلوه غير الوجه تاعه هيا ونكملوا كاع الحبات اللي راهم عندنا. نتوما تنجموا ما دوش هذا الشكل اللي درته انايا، ديروا شكل دائري ولا شكل كما تبغوا نتوما. المهم انا نكمل كاع الحبات اللي عندي بنفس الطريقة. قلت لكم هذه الكمية تاع 56 حبه خرجت لي، دات لي عفوا 200 غرام تاع شوكولاتة بيضاء. انا استخدمت شوكولاتة تاع دادا، هذه هي باش نخبركم كاع شا درت وشا ما درتش. المهم انا نبقى كيما هكا، شوفوا كيما راكم تشوفوا هنا غير الوجه تاعها اللي راني ندير فيه، ما ندخلش الحبة كاملة parce que في les côtés غادي نزوقوها تاني. ايا وتشوفوا مع دوك تشوفوا التزيين تاعها كيفاش يجي داير. هنا الشوكولاتة بالحليب البيضاء قلت لكم زدت معها جوج مغارف كبار تاع الزيت، وبقات لي الشيره، بقات لي ما درتهاش كاملة، يعني ذوبت زوج وبقات لي. شوفوا هنا الشيرات، نحتاجو هنايا شوية تاع الكاوكاو، ونجيبو هذيك الكريمة تاع حلوة الترك ال confiture. هنا الكاطو تاعنا انا زينته بشوية تاع خطوط الشوكولا، نتوما تنجمو تخلوها كيما راها وديروا لها شوية تاع nacré هكا ذهبي اللي راه tendance دروك، وتنجمو تخلوها كيما راها هكا ما ديروا لها حتى حاجة. المهم كيما تبغوا نتوما التزيين. نجيبو البنات هذيك الكريمة تخفوها بشوية تاع الماء هكا باش ما تغبنكمش، وديروها في les côtés. وتجيبوا الكاوكاو، انا استخدمته ماشي الكاوكاو، ال gaufrette تاع la vanille. ديت هنايا 3 علب تاع gaufrette تاع la vanille ديك تاع 10 دينار. قلت لكم هذا الكاطو اقتصادي، 3 علب فقط غادي يكفوكم ديروا بهم الكاطو تاعكم تكملوا ويبقى لكم. ايا وتزينوه كيما هكا في الحواشي هكا. قلت لكم تخفوا هذه الكريمة تاعكم شوية تاع الماء parce que هي جاية ثقيلة، هنايا درناها ثقيلة باش لصقنا حبه مع حبه، mais هنايا نخفوها غير شوية هكا باش ما تغبناش. حاولوا كي ديروا pinceau كيما هكا ما توسخوش الكاطو تاعكم من الفوقه. ايوا تبقاو كيما هكا حتى تكملوا الكمية اللي راها عندكم. دوك نقول لكم الشكل تاعها، شوفوا يجيكم الشباب هذا الشكل وبنين هذا الكاطو. شوفوا كنتو تخدموا فيه واحد الريحة الشيرات ما شاء الله. ها هو البنات الكاطو تاعنا بعد ما وجد، شوفوا الشكل تاعه، الشكل تاعه شباب بزاف، واكيد اكيد البنين بزاف بزاف بزاف. لازم تجربوه حباباتي، يحمر لكم الوجه وغادي كي يحبوا. شوفوا راجلك غادي يشكرك ياكله، ولادك غادي يهبلوك.